هلو بنات، حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ صحتكم؟ الاحوال؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. طبعا مشتاقة لكم كلش هواي، ورجعنا لكم بفيديو جديد، وان شاء الله هذا الفيديو ينال رضاكم واعجابكم. طبعا هذا الفيديو من زمان حبيت اسويه ولو متاخرة، هو ترند شفته على التيك توك فالكل سوته، ولو انا مسويته متاخرة فكلش عادي، المهم سويته. هنا طبعا وصيتهم يجيبوا لي شيبس ليز او ماكس الحار، فهم جابوا لي هذا الشيبس اسمه نايس، بنكهة الجبن والكاتشب والخل. طبعا هنا صفطت الشيبسات، يعني الاكباس صفطتهم، وضفت شطة حارة على وحدة من الشيبساية. ايش تتوقعون منو اكلها؟ انا رقم 1، وبنت اختي رقم 2، واختي رقم 3. كتبونا بالتعليقات. طبعا هنا ضفت شطة حارة على وحدة من الشيبساية. هنا طبعا نزلت هذا البرنامج اسمه حجر الترند، تقدرون تنزلونه وتلعبون هاي اللعبة. والله تونسنا بصراحة، هي لعبة بسيطة وحلوة، المهم تونسنا. هنا بنت اختي طلع لها رقم 1، يعني وحدة، واختي طلع لها رقم 3 اعتقد، لا العفو 1. هنا اني 5 طلع لي، وهنا بنت اختي طلع لها رقم 1. هنا طبعا هاي اني، هنا 1 طلع لي رقم 1، وبنت اختي طلع لها رقم 2، وهنا اختي طلع لها رقم 3. هنا اني طلع لي رقم 3، وهماتين بنت اختي طلع لها رقم 2. ايش تتوقعون منو اكل الشيبساية اللي عليها الشطة حارة؟ طلع لي رقم 5. بقت اخر شيبساية. ايش تتوقعون؟ كتبونا بالتعليقات وطونا لايكات واعجابات حتى يصعد الفيديو. هنا رقم 2 لازم هو يطلع رقم 1. واخر شيبساية انا اكلتها. وصلت لنهاية الفيديو، انا كلش احبكم، مع الف سلامة، باي باي.